صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا أشهد أن عليا ولي الله. أشهد أن عليا أمير المؤمنين وأبناءه المعصومين بالحق حجج الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح.